كبش هذا على بالك شحال يسقام 5 ملايين، من 35 حتى 5 ملايين يسقام الكبش. وكي تجي تبيعه يقول غالي لي حسب 3 و35 و4 6 رخيص عليك. هذا ما على بالكش التعبير راه صار لي. انا في زمان في عز هذا عاونا المال هنايا حتى بان نبنو كراجات ما كاش. ها باني بالصوت الحجر، باني بالصوت الحجر. هذا عندنا ضايعة، الماء قليل. حنا عندنا الماء، ضعيف، الماء ضعيف من راسو ما كاش. دابا تشري حاجة، تشري كبش، تشري ب 4 ملايين وتعاود تشري يطيح لك ب 6 ملايين، يقول لك غالي عليا. لا غالي عليك، غالي عليك باه، غالي عليك تحوس تاكل دير في جيبك.